دي نصيحه للزوج يعني. الزوج اللي بيعمل انذار طاعه، لو هو مش يعني بالبلدي خالص عارف انه مش هيكسب الطاعه ما اه. يعملهوش. يعني لو مش حاطط اسباب طاعته او اسباب الطاعه على سند واساس قوي وسليم ما ايوه. يبادرش بيه. ليه؟ لان ممكن الزوجه اثناء سير دعوى الاعتراض على الطاعه تبادر برفع او تطلب من المحكمه الطلاق للشقاق. بمعنى ايه؟ هو يعني ايه شقاق؟ يعني حصل نزاع بينهم، اهو ده اساس النزاع اهو. هو ايوه. بيقول لها تعالي البيت وهي بتقول له لا. ده في حد ذاته ايه؟ شقاق شقاق بينهم. ما بينهم يبقى بالظبط. انت النهارده انا ممكن كزوجه او محامي الزوجه يطلب يعني الطلاق اذا ده سلاح ذو للشقاق. حدين بالظبط. ايوه، اه. برافو على حضرتك، سلاح ذو سلاح ذو حدين. حدين انا بالظبط. ممكن اكسب بيه خطوه وممكن اخسر بيه. اه. ولو خسرت بيه هي من حقها انها تطلب الايه؟ الطلاق تطلب الطلاق. للشقاق. معنا اتصال تليفوني، مكالمة دولية. ابو